السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم البنات جيتكم فيديو جديد، بعيدا عن الطبخ، بعيدا عن كل شيء. جيتكم بهذا الفيديو تاع مشتريات رمضان الفضيل، احنا يحيينا ربي. يعني ماشي حاجة، ماشي حوايج بزاف، يعني كيما نقولوا حنا هادو بفضل الحصاله اللي درتها اخي اللي مبارطاجيه الفيديو تاعي فيها. الشيء اللي لميتو كي جبت كي فرغت الحصاله لقيت هادو، لقيت presque كمليون، وليت شريت بيه هادي كيما نقولوا حنا bonbonnière ولا سكريه ولا تحبي واش تحبي تحطي فيها. انا هنا عندي واحد ال service، يجي نهار اللي نصورو معكم. عندي service هكا في ال bleu roi، هذا ما لقيتوش خلاص، هو service فيه غير الكيسان الحليب، يعني غرفيات برك، ما لقيتش خلاص واش نحط معاه. وليت خممت الغرفيات هادو جايين قلت لكم في ال bleu roi وعندهم les sous-tasses تاعهم، وليت شريت هادي السكريه وقلت نزيد نلحق لهم. كاين لقيت لي زيهم دوك في نجرة القهوة، ولقيت ثاني واحد les thermos جاي la couleur تاعها كيما هكا، فيها تصويره تاع ماما افريكا، تهبل. هذوك les thermos شوية برك غاليين، زوج يسقاموا لك presque 800,000. المهم يعني اللي منا من قسنطينه كاينين في حتى ال supérette، اللي تحتاج اسمها نبعثها لها في التعليقات. شريت ثاني البنات هذه حامله مناديل، شافوا زي ما لقيتها يعني صدفة. شوفوا هنايا بالمراية، يعني باه ما نبانش في المراية برك، سنبعد شوية. شوفي هكا مراية تحطي فيها هنايا هادو المناديل. شوفوا البنات الصدفة اللي لقيتها، هذه حامله المناديل جايين هكا شغل هادو ريشات des هكا des feuilles، والصراف تشوفوا زي ما لقيتهم هكا تقول تابعه ليهم بعد، يعني والله صدفة ماشي يعني مع بعضهم. قلت لكم تاني شريت هادو، شوف هذا اللي عجبتني بزاف. شوف كي تعودي حابة تحطي تغسليها تما هذا ال support ما كان له تفسديه، ما يتغسلش هذا، تما تمسحيه برك بالشايح، ولي تغسلي هذا الكاس وسجاج، يعني شوفوا زي ما واحد تاعو سجاج، يعني شريتو تاني من supérette هنا في قسنطينه. شوفوا هنايا بالحجر، شوفي الحجر تاعو روعه. قلت لكم هذه الحصاله، شوفوا تعرفوا، شوفوا البنات نحط فيها ب1000 فرنك، حطيت فيها ب5000، حطيت فيها 100,000، حطيت فيها 20,000، الصرف اللي فضل ما نحسبوش 7500، حطيت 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 يعني، وقلت بربي ان شاء الله ما هم تاع حتى حاجة. وهذا الصوار كيما نقولوا حنايا نتاع الماكلة، كل مرة نقص 5000، نقص 2000، نقص 10,000، ما نشريش خلاص بهذاك النهار، نخبيهم حتى كيما نقولوا حنايا كي وصل وحطوا هذا supérette، حطوا غير الحوايج هادو ال doré. انا هادو كل ما عنديش، كانوا عندي حوايج تقليديين جدا. وقلت لكم اللي حابة تبني دارها خطوة بخطوة، jamais ولا تقولي دوك عطيني مليون نروح نشري انايا، عطيني 2 ملايين، des fois الراجل ما عندوش منين راح يجيب لنا. مالا واش لازم تكوني كيما نقولوا حنايا فحله في الحوايج هادو، لازم المراة تبان، ماشي كدا نقول لكم يعني انايا ولا بصح، والله البنات لازم تشوفي تحبري وتدبري والدور ما يروح ni à gauche ni droite. يعني كيما نقولوا حنايا كي تلمي دراهمك لازم ديري بيهم حاجة، ما تخليش، ما على باليش ان كل حاجة كل ظروف في جيبك لازم حتى حاجة، يعني ماشي غير الماكلة ولا اللبسه ولا ماكياج ولا يعني كاينين كماليات هما اللي يديو الدراهم بزاف. الفليكسي لا تلقاي ماكياج، تلقاي اللبسه، كل ما تخرج حاجة لازم نخرج علاه. واللي ما يتكساوش كما نقولوا حنا مساكن بالعامين ولا واش صرا لهم خير ما ماتوش كما يقولوها. اللي تحب تعمر دارها لازم تصبر، تصبر يعني تشوفي كما نقولوا حنايا حاجة برك ما تستخسريش فيها دراهمك، هي صحتك ويعني ودارك لازم دايما تكون نقية، لازم تكون نظيفة، تكون من مشمومه كما يقولوها. ماشي لازم نشيلها الغالبة تبان داري مليحة، non، دايما كما نقولوا حنايا تعود مفروزه وتعود كما نقولوا حنايا نظيفة منقيه مسيقه، تزيدي فيها كل مرة هكا حاجة لمسه تاعك. مثلا عم باليش انا تشري vase، تشري زربيه صغيرة، يعني هذه كما نقولوا حنا هذه هي الدار. لا ماشي لازم اني تعطيني 4 ملايين ولا 40 مليون باه انا نروح نعمر دار تكون داري مليحة. قلت لكم هي خطوة بخطوة. ووقت صعيب هكا، ما تقدريش تهزي تشري هادو الحوايج كل في الضربه. ما نهضروش على الخدامات اللي عندها شهريتها واحد ما يسالها فيها، تحب تهز تشريها، ولا كيما نقولوا حنا وحده célibataire تقدر. هادو ربي يكمل لهم كيما نقولوا حنا الانسان، اللهم لا حسد. بصح باه تقولي دائما دوكا مرا هكا عندها وليداتها تقري les cours صوارد مصاريف، يعني ولا غير يخرجوا، يعني والله محال تروحي تشري كلشي في الضربه. لازم تحبري وتدبري وتروحي تشري الشي اللي خاصك. كما نقولوا حنا دوكا السينيات الجزائريه، surtout جاينا رمضان لحيانا ربي. انا والله انا دائما هذه الهضرة اللي يعرفوني كما نقولوا حنا دائما نقولها، انا نفرش رمضان كما نقولوا نبهيلو ونحط له الحوايج الملاح. علاه؟ على خاطرش رمضان فيه 30 يوم، والعيد انا نقول فيه يومين 3 ايام، مع دوكا عاد واحد ما يروح عند واحد، يعني رمضان ليه ليه يخلص، العيد ليه ليه يخلص. مالا انا نتمتع في شهر رمضان 30 يوم، وانا نفرش وانا نحط الحطه وانا كما نقولوا حنايا نطيب ونحط ونتمتع في 30 يوم، يعني فرحه طويلة خير من العيد. صح العيد ثاني كما نقولوا حنايا ما كانش ما خير من العيد، بصح والله تقولي نحط نفرش الفراش المليح. انا 15 يوم الاولى تاع رمضان نعقبها، تقولي شي العيد دائما الدار نقية، دائما نحط الحوايج ملاح، تفريشه العيد. ورا 15 يوم كيبداو الكاطوات، يبدا ليدام، يبدا نحي كلشي نغسلو ونخبيه. نهار اول عيد نزيد نعاود نفرش الشي اللي كنت حاطته، ولا كان شريت حاجة جديدة هاني حطيتها، الا ما عنديش نحط هذاك تا نهار العيد بعد، تا نهار رمضان بعد، يعني عادي. المهم مغسولين نظيفين ونحطهم. قلت لكم البنات وشريت هادو زوج صحونه، ما قدرتش نشريهم شوية غاليين، كيما هذا ب 58,000 هذا الصغير. شوفوا هذا الصغير 58,000، هو شوية دار فيه الضو برك، بصح la couleur تاعو تهبل doré هكا ناصعه كيما كدين تشوفوا في هذا porte-cuillères. وشريت هذا اللي كثر عليه شوية، خي دائما المقرود ولا البقلاوه خي دائما هو اللي الصحن لازم يكون كبير هكا. هذا كما نقولوا حنا خليته غير المقرود والبقلاوه ولا، وهذا الصحن قلت كل مرة نشري بالواحد. هذا 58,000 شريته، وهذا صدق نقول لكم قداه، هذا 69,000، ها 69,000 ما تبانش من الضو. هذا الكبير 69,000 وهذا 58,000. وهنا البنات الثاني شوفوا شريت هذه كيما يقولوها حامله. شوفوا انا في راسي انا واش درتها حامله خضر، قلت بربي شرا نحط فيها les fruits والكسران، الكربيه تاع الكسران نشري لها وحده اخرى. شوفوا زي ما هنايا، يعني عجبتني la couleur. وشتو هادو الصرافت هادو خليتهم للقهوة، ودرك للماكله ندير الصرافت هكا في البوغدو. كاينين ثاني قد هادو الصغيرين هما في البوغدو. نشري بعد هكا الصرافت، ونشري تفريشه تاع الصني تاع الطابله، نشري ثاني هكا فيه شوية بوغدو. هذا هو الشريت. و كيما نقولوا حنا ولا الشيء اللي فضل لي من تما بعد بال supérette شريت شوية سكر، شريت الزيت، شريت يعني كيما نقولوا حنا ravitaillement، شريت نشا، sucre glace، الشيء اللي فضل لي قلت والله ما نديه معايا للدار. هيه حاجة ثانية اخرى ما نعتها لكم. شوفوا البنات واش شريت. هذا حلم حياتي اني نشري فانوس. انا ملي كنت صغيرة انا نشوف المصاروه هما اللي عندهم الفوانيس هذو اللي بزاف نموت عليهم، كيما نقولوا عندهم اشكال وانواع بالسيف باه وصلونا حنا. وهادو عندنا هنايا يعني انا عندي هنا في قسنطينه عندها presque 3 ايام، presque 3 ايام اللي presque 3 سنين قصدي. انني قلقني بني قاعد من هيك حاط فيديو، قلت لكم 3 سنين ولا كل عام نقول دوك نشريه، كل عام قلت دوك نشريه، كل عام نقول دوك نشري هذا الفانوس. وكاينه حاجة برك في هذا الحاجة هذا اللي قاعدة هنايا، هذا ما واحد يقول لك حرام، واحد يقول لك ها ما كانش منها. وانا حبيت نشري هك برك الهلال هذا وحده، الهلال هذا ويشعل بالضوء، اما les piles برك اللي شوية خلص اللي استعملوهم في ال télécommande تاع la télé. قلت لكم انا حبيت نشريه بلاشي هذا، يقول له بني الحاج، واختكش قال لك حرام، je crois حرام ولا ما على باليش. وانا والله يجيني به يبان رمضان هذا ولا هذاك السمين اللي يجيبوهم في قناة MBC. قلت لكم كيش قلت نشري الهلال هذا بلاشي هذا الحاج هذا. بني صغير ما حبش، قال لك انا نشريه ونهداك طاح لي في ال supérette وحشمت وعدت نقول دوك نديه لمول ال supérette. قلت له خليني نديه، ولا كان دوك نسقسي، ولا كان قالوا لي حرام دوك نحيه خلاص او لاصق برك يشتي يفسد لي الهلال. المهم الانسان ما يكونش حرام يعني. والله به كيبان لك شغل رمضان يعطيك كيفاش الحماس يعطيك، يعني انا مش لازم. المهم هذا ثاني الهلال، هذا الاخر فانوس شريته عجبني ثاني، كاين هلال هكا فيه دنادن هكا هابطين، فيه النجوم، فيه روعه ثاني، بصح غاليين. كيما هذا كان 420 الف. بس نشوفوه عارفني الواحد تاعو. المهم كي قرابني قال لي 420 الف، هي 400 حسنه، قال لي 420 الف. راني حنبان في التصويره هنا، حسنه ها 420 الف، قال لي ب420 الف. بصح انا داروا فيهم promotion، باعوهم لنا قل، انا بلاك شريتو 300 وحاجه، 25 الف ولا مباليش قداش سلكتو exact، بصح في 300. بنات هادو هما مشترياتي، تقاسمت معاكم باه نعطيكم الهدف من الحصاله. راهي ماشي كيما نقولوا حنايا درناها باه درنا فيديو برك وبارطاجيناه، راهي الحصاله فيها كيما نقولوا حنا منافع كثيرة. اللي كان معايا البنات برك ولا امهات ولا يعني قاعدين يتفرجوا، اللي ماهيش حاتش اللي عندها هاد الحوايج الكل، ديري الحصاله شي تلبس عليك، ديري الحصاله وخبيها، خبيها للزمان وما ديريهاش تبان، ديريها كيما نقولوا حنايا مدرقه باه واحد ما يشوفها مرة اخرى يعود يقول لك كاين عندك حليها نشوف واش كاين فيها. ديري حصاله ودرقيها، خبي فيها بال1000 بال500، اللي عندها لبس عليها، عندها 50، عندها 100، عندها 200، ثاني خبي. مش تقوليني لباس عليا انا ما نديرش حصاله، علاه نديرها؟ والله يجي النهار كيما نقول حنا يقول لك مولتاج ويحتاج، يجي النهار اللي تعودي تقولي كو غير درت الحصاله و يعني هاني كون اني لقيتها. ما تدريش بعيد الشر مرض يجينا فجأة، كيما نقولوا حنايا هكا يجيك العيد الكبير، تجيك la rentrée، يجيوك les cours كيما الناس تاع الباك يخلصوا ب 20 مليون 25 مليون باه ولادهم يديو لهم الباك ويفرحوهم. وانا تجيني ماشي الوالدين اللي يفرحوا، يجيني الوالدين اللي حيفرحوا ولادهم باه يديو الباك ويطلعوا مع نتاجهم. من هذوك الوقت هذا عادوا الولاد ما يخموش خلاص على والديهم، المهم يصرفوا عليهم، المهم كيما نتاجهم. انا صاحبي مداير الباك عند هذاك، انا تاني دير لي التم، انا صاحبتي مدايره الباك عند هذيك، انا تاني لازم ديري لي التم. ما يقولوش انا ما وبابا حابين نفرحوهم، non، يقول لك انا صاحبي ويشوفني، انا صاحبتي وتشوفني. البنات انا هدرت بزاف، نتمنى ان تعجبكم هاد كيما نقولوا حنايا الشيء اللي شريتو. نتمنى تبادلونا الاراء، تبادلونا الفيديوهات. اللي عندها ما تبقى ما عندهاش في قناة تصور تبعت لنا نشوفوا. نتمنى حاجة في القناة برك تاعي البنات، تعيشوا بارطاجيوها لي، تكثروا فيها les j'aime، دخلوا les vidéos كامل ديروا لهم j'aime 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 وخرجوا. كيما نقولوا حنا كل ما تكثري ال j'aime كل ما تطلع لي. هذا واش نطلب منكم، تعيشوا البنات ما تبخلونيش كيما ما بخلتكمش. والله صافي نحب ندير الحاجة هكا ونزارب نقول باه نصورها، انا والله العظيم كيما نقول حنا نحلف يعني ربي عظيم كيما نقول حنا ما كان له الانسان تقولوا لهاد القناة الهدف منها دراهم ولا اخي كيما يقولوا حنا كي يجيني دراهم شحال نقول لا، بصح والله عندي متعه اني نديرها القناة هذه. قلت لكم حب الصغر الصحافة، كنت نحب هكا الصحافة، نحب الناس كي يبانوا في la télé، كنت يعني بصح شو ما كملتش، ما قدرتش ندير الميول هذا، ما قدرتش نوصلو كيما يقولوها. على هذه ما بقات فيا هذيك الحلم اني نعود نصور، نعود ندير. كيف فتحوا لنا هذا المجال تاع اليوتيوب وليت ندير فيه، ولا كان عدت نسلك منه ولا لا. كيما نقولوا حنا اخي كلشي حلال، ماناش قاعدين نديرو في حاجة ماشي مليحة. نتمنى برك تبارطاجيو لي القناة تعود لي مشهورة. هذه هي. واني قلت لكم والله البنات معني سبتكم هكا نحب ندير الحاجة ونزرب نقول باش نصور، نزرب نكمل خدمة الدار نقول باه نطلع نصور. هذه هي. نتمنى انا شاركتكم كما شاركونا اخوات من قبل، هما تاني كانوا هكا يشريو حوايج وكنا نسخفوا نقولوا وقتها حنا تاني نعودوا نشريو ونديروا. هي جاتنا الفرصة الحصاله هذه وحنا بروفيتينا. نتمنى عجبكم حوايجي، نتمنى ديروا كيما درت انا، وسلام.